الأرصاد تعلن عن أماكن سقوط الأمطار يوم الاثنين 13 مارس 2023 في مصر. ولكن قبل أن نبدأ لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس. أعلنت الأرصاد الجوية عن أماكن سقوط الأمطار، حيث يوجد أمطار خفيفة إلى متوسطة مساء قد تكون رعدية أحيانا على مناطق من السواحل الشمالية الغربية وشمال الوجه البحري، قد تغزر أحيانا على السلوم ومطروح بنسبة حدوث 60% تقريبا على فترات متقطعة. ويوجد فرص أمطار خفيفة ليلا على مناطق من جنوب الوجه البحري والقاهرة الكبرى ومدن القناة بنسبة حدوث من 20% إلى 30% تقريبا على فترات متقطعة.